تعالوا ناخد example تاني على normalization والتلاتة normal forms اللي اتكلمنا عليهم. الexample ده أنا عندي فيه ITI students sheet. الشيت دي فيها ال student number وال student name، الادرس هو عبارة عن street و city، والتليفون number أو الموبايل number، faculty code والfaculty والميجر بتاع الطالب، وعندي كمان ال department name وال department description، ال admission grade وال comments. الشيت دي في عندي منها كتير، كل الطلبة الداتا بتاعتهم بتبقى متسجلة بالشكل ده. دي مجموعة مثلا الانترفيوز اللي الطالب حضرها والجريد بتاعته في كل انترفيو لكل ديبارتمنت كان ايه، ولو كان في كومنت عليه في الانترفيو ده في الديبارتمنت دي. الكي اللي عندي في الداتا دي هو الستودنت نمبر. لما بيبقى عندي اكزامبل زي كده بحاول اعمل ديزاين بيست على بيبر او دوكيمنت او ريبورتس قديمة. اول حاجة بعملها ان انا بحاول اطلع الزيرو نورمال فورم بتاعي. ايه الزيرو نورمال فورم ده؟ ان انا بجمع كل الداتا واحطها في تيبل واحد مع بعض. فهاجي هنا اقول ان التيبل بتاعي ده هيبقى فيه اول حاجة الستودنت نمبر، وده هيبقى البرايمري كي، وبعد كده هحط بقية الداتا بتاعتي كلها. كده انا بقى عندي زيرو نورمال فورم بتاعتي اللي هي فيها الداتا اللي موجودة عندي في الشيت كلها، حطيتها مع بعض في تيبل واحد، وبقيت عارفة ان التيبل ده الكي بتاعه هو الستودنت نمبر. هبدأ بعد كده أطبق الرولز بتاعة الفيرست والسكند والثيرد نورمال فورم. أول حاجة عشان أقول إن الريليشن اللي قدامي دي في الفيرست نورمال فورم لازم ما يكونش فيها ولا مالتي فاليو ولا repeating group ولا composite attributes. لو جيت هنا بصيت على الادرس هلاقي إن الادرس هو قايل إن هو بيتريس الادرس بستريت وسيتي، which means إن عندي هنا composite attribute. دي أول حاجة. تليفون نمبر هلاقي في الداتا اللي عندي هنا إن كان ليه أكتر من قيمة، فالتليفون نمبر ده multi valid attribute. أنا بشوف كل الداتا بتاعتي دي with respect للكي اللي عندي، أنا لنفس الطالب ده عندي أكتر من رقم تليفون، يبقى التليفون نمبر هنا multi valid attribute. لو جينا على ال department name وال department description وال admission grade وال comments، التيبل اللي تحت ده already فيه كذا قيمة لنفس الطالب، فكل column من دول يعتبر multi valid attribute. طيب الأربعة columns الداتا بتاعتهم related لبعض. دي الديبارتمنت اللي الطالب قدم فيها، وده الديسكريبشن بتاع الديبارتمنت، ده الادميشن جريد بتاعته، ودي comments اللي موجودة عليه. يبقى أنا هنا بقول إن الداتا بتاعتي دي أو إن الأربعة columns دول بيعبروني عن repeating group. يبقى أنا في الزيرو نورمال فورم هنا لقيت عندي 3 مشاكل: مشكلة الكومبوزيت، مشكلة المالتي فاليو، ومشكلة الريبيتنج جروب. أعمل إيه عشان أعالجهم؟ الكومبوزيت بفصله separate columns within the same table. هاجي هنا الاقي عندي في الجدول بتاعي كلمة address اختفت وظهر مكانها street و city، كل واحد فيهم بيعبر عن column منفصل. طيب والمالتي فاليو اللي هو التليفون نمبر، هاجي الاقي ان التليفون نمبر لما بيبقى عندي multi valid attribute باخده separate في تيبل جديد وباخد معايا البرايمري key as foreign key، فيبقى عندي جدول هنا جديد فيه التليفون نمبر والستودنت نمبر والاتنين مع بعض composite primary key. طيب الريبيتنج جروب department number department description admission grade و comments، باخد الريبيتنج جروب في جدول لوحدها وباخد معايا البرايمري key as foreign key، فهلاقي عندي هنا department name student number department description admission grade و comments، والdepartment name والstudent number الاتنين مع بعض composite primary key. كده الريليشنز بتاعتي بقت في الفيرست نورمال فورم. امتى اقول ان الريليشنز دي في السكند نورمال فورم؟ اول حاجه انها تكون حققت الفيرست نورمال فورم. تاني شرط ان ما يكونش عندي فيها partial dependency. partial dependency بتظهر في التيبلز اللي فيها composite primary key. فلو انا جيت على التيبل بتاع department student وقلت ان عندي هنا department name وال student number الاتنين مع بعض composite primary key، يبقى عندي هنا هشوف كل واحد من ال non key attributes دول هل هم partially dependent على الكي ولا dependent على الكي كله. فهشوف ال department description وهقول هل ال department description dependent على ال student number ولا dependent على ال department name ولا dependent على الاتنين مع بعض. department description dependent على ال department name، فيبقى أنا عندي هنا في partial dependency. طيب ال admission grade dependent على الاتنين مع بعض، أنا محتاجة أعرف أنا بتكلم على أنهي طالب في أنهي department عشان أعرف ال admission grade بتاعته. نفس الحاجة بالنسبة لل comments، ال comments دي related بالطالب ده في ال department دي تحديدا. يبقى أنا عندي هنا partial dependency بس ما بين ال department description وما بين ال department name. بعمل إيه في ال partial dependency؟ باخد الكيس بتاعت ال partial dependency في جدول لوحدها وبسيب ال primary key بتاع الجدول الجديد ده as foreign key هنا. يبقى ده هنا department name بقت foreign key و part of the composite primary key، وظهر عندي جدول جديد فيه department name وال department description والprimary key بتاع الجدول ده هو department name. طيب امتى أقول إن ال relations بتاعتي دي في third normal form؟ أول حاجة إنها تكون حققت السكند نورمال فورم، وده حاصل قدامي هنا. تاني حاجة إن ما يكونش عندي فيها transitive dependency. إيه ال transitive dependency؟ non key attribute dependent على non key dependent على key attribute.
فين الكيس بتاعة الترانزيتيف ديبندنسي اللي ممكن تبقى موجودة عندي هنا؟ لو جينا بصينا على الفاكولتي والفاكولتي كود، اسم الفاكولتي dependent على الكود اللي هي واخداه، فأنا عندي هنا transitive dependency ما بين الفاكولتي والفاكولتي كود، والفاكولتي كود هنا dependent على الستودنت نمبر عشان دي الجامعة اللي كان متسجل فيها الطالب. بعمل ايه في الترانزيتيف ديبندنسي؟ باخد الكيس بتاعة الترانزيتيف ديبندنسي وبفصلها في جدول لوحدها، وبسيب البرايمري كي بتاع الجدول ده as foreign key هنا. كده انا وصلت بالداتا بتاعتي، بدأنا بيها من اول الشيت اللي كانت جايالي من الكاستمر بتاعي لحد ما وصلت لتيبلز او لريليشنز في الثيرد نورمال فورم.